حكايتنا اليوم الغموض هو القاتل. الدكتورة بان زياد طارق طبيبة نفسية، بنية عمرها بنهاية العشرينات، ناجحة بشغلها ومعروفة بطيبتها وكلامها اللي يشرح الصدر. حتى بالمواقع التواصل الاجتماعي كانت تنزل أشياء تدعم الناس، وكأنها تريد تخلي الدنيا أهون على كل الناس اللي تعاني. بيوم من الأيام انتشر خبر هز العراق، بان لقوها ميتة ببيتها. أول رواية طلعت انتحار، بس هنا بلشت الغرابة. التقرير الأول انتشر بأنه أكو جروح عميقة بإيديها وكدمات على ركبتها ووجهها، وكأنما جاي تدافع عن نفسها. واللي يزيد الشكوك، كاميرات المراقبة اللي بالبيت تعطلت قبل الحادث بدقائق وظلت معطلة، وفوق هذا اكو عبارة مكتوبة بالحمام بالدم: أريد الله. الخط كبير وواضح، وكمية الدم هواي، يعني مو شيء صار بسرعة، والمكان تم تنظيفه قبل ما الشرطة تدخل. والعائلة رفضوا تشريح الجثة. أصدقائها وزملائها كانوا يحجون يقولون ما كانت حزينة ولا مكتئبة، بالعكس كانت تخطط لمستقبل كلش ناجح. فهل فعلا بان فجأة قررت تريد تخلص من حياتها؟ لو أكو واحد قرر يخلص عليها؟ العراق كله دا يحكي بهاي القضية. قضية دكتورة بان صارت رأي عام، وعلى الجهات المختصة لازم يستعجلون بالتحقيق. ليش؟ لأن الناس تريد تعرف شنو هاي الجريمة. بس قصة بان صارت رمز، ورمز كلش قوي. والسؤال اللي نخاف كلنا نطرحه: كم من القضايا انغلقت على أنه هي انتحار، وهي بالحقيقة جريمة كاملة؟ ويبقى السؤال الأهم اللي نتمنى من المختصين يجاوبون عليه: هل من الممكن طبيبة نفسية تنتحر؟ ضل الحكاية.